أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. हाफिज शादाब मनाजिर मोहम्मदी को दावत देता हूँ कि वो आएँ और तलावत कलाम पाक से हम सामईन को माजूज़ फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس
الناس قد جاءكم الرسول بالحق جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. السلام عليكم. जज़ाकुमुल्लाहु हसन जज़ा। ये थे शादाब जो अपने नूरानी कलमात से, जो अपने मुतरन्नुम आवाज़ में तलावत कलाम पाक माज़ूज़ फरमा रहे थे हम सामईन को।